Salam alaikum, salut chers étudiants et chères étudiantes. Je me présente Aziz Économiste. Je vais vous présenter une partie très importante au niveau du microéconomie. C'est comment peut-on déterminer le seuil de rentabilité. Je vais la déterminer à l'aide de deux méthodes. La première méthode, c'est la détermination à partir de la relation le seuil de rentabilité est égal le prix qui minimise le coût total moyen. غنبداو بالعلاقة بأن P est égal mean de coût total moyen. عقلوا على واحد المصطلح غنقولو دابا باش نرجعوا له في لاكس الثاني او في الميثود الثاني. الكو مارجينال والكو توتال موين كيتقاطعوا في المينيموم دو كو توتال موين. جو ريبيت، الكو مارجينال يعني الدالة الكو مارجينال والدالة الكو توتال موين كيتقاطعوا في المينيموم دو كو توتال موين. فهمتوها ولا نعاودها؟ جو ريبيت، الدالة الكو مارجينال اللي كتكون اون فونكسيون دو كيو والدالة الكو توتال اللي كتكون اون فونكسيون دو كيو كيتقاطعوا فين؟ في المينيموم ديال الكو توتال موين. يعني ان الكو مارجينال كتهبط دغيا، كتكون دالة تناقصية كتهبط دغيا وكتبقى تطلع. ملي كتبقى تطلع كتقاطع مع الكو توتال موين اللي كيجي واحد الكراف فوق منا شوياش، كتقاطع معاه في المينيموم ديالو وكأنه شلجم، كتقاطع في القاع ديالو في المينيموم ديالو عاد كتطلع. يعني الكو مارجينال كيتقاطع مع المينيموم ديال الكو توتال موين عاد كيبقى طالع. وبالتالي غنستعملوا العلاقة في الأول كيفاش نحسبوا داك لو بري اللي كيساوي المينيموم دو كو توتال موين. اذا اول حاجه كنحددوا الكو توتال موين شحال كتساوي. الكو توتال موين هو الكو توتال سور لا كونتيتي. اذا هو كيو مربع ناقص 4 كيو زائد 9 في ليكزامبل اللي عطيت سور كيو. نختزلو طبعا شنو غتعطيني؟ كيو ناقص 4 زائد كو زائد 9 على كيو. كل حاجه طبعا كنقسمها على لا كونتيتي كيو. اي ابري كنعمل شنو؟ لا ديريفي ايت ايكال زيرو. علاش؟ لان ملي كنهضر على المين ولا على الماكس كنهضر بان لا ديريفي سانول. لا ديريفي سانول فوقاش كتانولا؟ اذا كانت اما الداله تزايديه وموراها تناقصيه ولا تناقصيه وموراها تزايديه، في ديك النقطه د الوسط كتكون دائما لا ديريفي ايت ايكال زيرو. اذا عقلتو طبعا في جدول التغيرات ملي كتكون تزايديه تناقصيه كيكون عندها الماكس، الداله المشتقه كتساوي زيرو في ديك النقطه. ملي كتكون داله تناقصيه تزايديه عاود في ديك النقطه كيكون الداله المشتقه ايتيكال زيرو. يعني ان بعد ما حددت الكو توتال موين اللي هو كيو ناقص 4 زائد 9 على كيو، وكانها داله اسمها اكس ناقص 4 زائد 9 على اكس، غادي نحدد المشتقه ديالها فوقاش كتنعدم وكانني غنحدد جدول التغيرات. ومن خلال ديك جدول التغيرات اللي جو ريبيت اف ديالنا شنو هي اكس ناقص 4 زائد 9 على اكس. غنحدد المينيموم ديالها، يعني غنحدد واحد العدد ونحسب اف ديالو، نحسب اف يعني الصوره ونجبر المين. واضحه الفكره؟ يلا نحدد المشتقه د هذه الداله. فقط كتذكير، واحد على كيو المشتقه ديالو ناقص واحد على كيو مربع، واحد على اكس المشتقه ديالو واحد على ناقص واحد على اكس مربع. اذا شنو غادي نعملو دابا؟ المشتقة د الكو توتال موين، المشتقة د كيو كتساوي واحد، المشتقة د 4 زيرو، والمشتقة د واحد على كيو هي ناقص واحد على كيو مربع وضربها في داك العدد 9. واحد على كيو المشتقة ديالها ناقص واحد على كيو مربع وضربها في 9 عطيك ناقص 9 على كيو مربع. يعني عتعطيك واحد ناقص زيرو ناقص 9 على كيو مربع، عتجيب ناقص 9 على كيو مربع في جهة اليمين عتعطيك واحد كتساوي 9 على كيو مربع. بما هذا كيمعني بان كيو مربع كتساوي شحال؟ 9. يعني ان كيو كتساوي جذر 9، يعني كيو كتساوي 3. شنو جبرنا دابا؟ جبرنا لا كونتيتي، جبرنا كيو يعني جبرنا اكس. وجبرنا المين؟ لا، لان احنا في جدول التغيرات اذا عقلتو المين شنو هو اف داك العدد اف اكس زيرو. اذا خصني نرجع عندك الداله اللي سميناها كيو ناقص 4 زائد 9 على كيو،
ولا سميها إكس ناقص 4 زائد 9 على إكس، وعوض إكس ب3 بالعدد اللي جبرته. يعني غنمشيو شنو غنقولو؟ لو مين ولا لو مينيموم دو كو توتال مويان إلي ماج بالنسبة لكيو كتساوي 3 باغ لا فونكسيون دو كو توتال مويان اللي هي في الشكل واضحة. شنو جبرنا؟ جبرنا هاد العدد اللي هو الكو توتال مويان بريم كتساوي 0 في لا كونتيتي اي تيغال 3. ها هي. اذا دابا شنو غادي نعمل؟ الكو توتال مويان ملي كيكون كيو كتساوي 3، يعني غادي نحسب الصورة، اما لا فونكسيون اسمها الكو توتال مويان اللي قلنا شحال كتساوي، ما هي الا كيو ناقص 4 زائد 9 على كيو. اذا نعوضو، ها هو المينيموم كو توتال مويان كتساوي كو توتال مويان ملي كتكون لا كونتيتي كتساوي 3. غنعوضو غتعطيني كيو، غنعوضها ب3، 9 على كيو غنعوضها ب9 على 3، غتعطيني التوتال. ما تنساوش بان العلاقه اللي بديت بها لو سوي دو رونطابيليتي هو ان بري، هو الثمن اللي ممكن ان الشركه تدخل به للمارشي، هو الثمن اللي ممكن الشركه تدخل به للمارشي تبدا تخدم، يعني le prix avec lequel l'entreprise peut produire une quantité positive. Elle peut commencer à travailler à travers هذا le seuil. يعني إذا كان le prix أقل من هذا الثمن ما تقدرش تدخل طبعا للمارشي، حيت التكاليف نورمالمون غادي تكون كثيرة بزاف من داك لو بري، وبالتالي ما دخلاتش لأنها اوتوماتيكمون غتخسر. وبالتالي لو بري شحال جبرناه؟ بي كتساوي 2، يعني هذا هو ما يسمى بلو سوي دو رونطابيليتي. طريقة أخرى، قلت لكم قبيلاتي بأن الكو مارجينال والكو توتال مويان كيتقاطعوا في المين ديالهم، في المين ديال الكو توتال مويان. شنو المعنى؟ أنني إذا عرفت التقاطع عرفت داك كيو اللي كيتانولا فيه الدالة المشتقة ديال الكو توتال اللي حسبتها قبيلاتي. شنو المعنى؟ إذا حسبنا التقاطع غنجبرو داك القاع، غنجبرو داك المين ديال الكو توتال مويان. الكو توتال مويان لو مينيموم هو التقاطع ديال الكو مارجينال مع الكو توتال مويان. اذا ملي غادي نجبر لا كونتيتي فحال قبيلاتي شنو غادي نعمل؟ غادي نعوض اما في الكو مارجينال ولا الكو توتال مويان، لان بجوج بهم كيتقاطعوا، يعني بجوج بهم عندهم نفس الصوره في داك العدد، وغادي نجبر مباشره الحال. اذا جابليك لا غولاسيون الكو مارجينال كتساوي الكو توتال مويان. الكو مارجينال هي المشتقه د كو توتال، الكو توتال مويان هو الكو توتال سور لا كونتيتي. الاولانيه غادي نشتقها والثانيه غنقسمها على كيو. مزيان. كيو مربع ناقص 4 كيو زائد 9 المشتقه ديالو هو 2 كيو ناقص 4 كيو مربع 2 كيو ناقص 4 كيو هي ناقص 4 في 1 و9 هي 0. اذا شنو غادي نعمل دابا باش نحدد كيو؟ يكفي انني نوحد المقام، نضرب في كيو نقسم على كيو. 2 كيو اذا ضربتها في كيو غتعطيني 2 كيو مربع، ناقص 4 اذا ضربتها في كيو عطيني ناقص 4 كيو، كلشي على كيو. غنحيد كيو مع كيو غتعطيني 2 كيو مربع ناقص 4 كيو كتساوي كيو مربع ناقص 4 كيو زائد 9. نجيب كلشي من جهة الشمال عطيني 2 كيو مربع ناقص 4 كيو ناقص كيو مربع زائد 4 كيو كتساوي 9. ناقص 4 كيو مع 4 كيو غادي تمشي، غادي تعطيني كيو مربع كتساوي 9، يعني كيو كتساوي جذر 9، يعني ان كيو كتساوي 3. جبرت دابا لا كونتيتي، غنعوضها اما في الكو مارجينال ولا الكو توتال مويان، وغنعوض لا كونتيتي، غنعوض لا كونتيتي ايتيغال 3. غنمشي انا اللي سهله، الكو مارجينال اللي هو 2 كيو ناقص 4 غنعاود عوضها في الكو توتال مويان ولا عوضها في الكو مارجينال فحال لان هاد كيو اللي جبرتيها راه انطلقتي من العلاقه الكو توتال مويان كيساوي الكو مارجينال، يعني ان هاد العدد راه عوضته هنا ولا هنا راه يعطيكني ديك جوج. واضحه الفكره؟ غنعوضها انا ب2 كيو ناقص 4 الكو مارجينال لانه ستيتو. اذا لو بري هو 2 كيو ناقص 4 ملي كتكون كيو كتساوي 3، يعني كيساوي الكو مارجينال ملي كتكون كيو كتساوي 3. كتساوي 2 في 3 ناقص 4 كتيك 6 ناقص 4 اللي هي 2. اذا لو سوي دو رونطابيليتي اي لو بري ايت ايغال 2. جو بونس بان العلاقه شويش واضحه، نتمنى ان شاء الله هاد الامور تكون شويش واضحه. ها هي جو ريبيت بان كاينه دو ميثود، والله يوفقكم ونسالكم الدعاء و بون شانس اي بون كونتينياسيون شير étudiants et chères étudiantes.